أبي، انظر ماذا يفعل هذا الطفل مع والده وهو يصلي. إنه طفل شقي جدا. هذا الأمر يذكرني بحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن ما هو يا أبي؟ قال أبو هريرة رضي الله عنه: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء، فإذا سجد وثب الحسن والحسين على ظهره، فإذا رفع رأسه أخذهما بيده من خلفه أخذا رفيقا ويضعهما على الأرض، فإذا عادا حتى إذا قضى صلاته أقعدهما على فخذيه. وفي حديث آخر كان يأخذ أسامة بن زيد والحسن بن علي فيقعدهما على فخذيه كلا من ناحية، ثم يضمهما ويقول: اللهم ارحمهما فإني أرحمهما. أبي، لقد فهمت هذا الحديث، ولكن من هما الحسن والحسين؟ هما ابن علي بن أبي طالب وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن الجميع، وهما سبطا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا حديث رائع، سأكون لطيفة مع الصغار إن شاء الله. سوف نرى يا سارة. سعود. بارك الله فيكم يا أبنائي. هيا نسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا نبي الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا خيرة الله من خلقه. السلام عليك يا سيد المرسلين وإمام المتقين. أشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده. السلام عليك يا أبا بكر الصديق ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وثانيه في الغار. جزاك الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. السلام عليك يا عمر الفاروق ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا ثاني الخلفاء الراشدين. جزاك الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. قال أبو هريرة رضي الله عنه: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء، فإذا سجد وثب الحسن والحسين على ظهره، فإذا رفع رأسه أخذهما بيده من خلفه أخذا رفيقا ويضعهما على الأرض، فإذا عاد حتى إذا قضى صلاته أقعدهما على فخذيه.